Assalamu alaikum everyone. Welcome to Voice of Hazara News. Please subscribe Voice of Hazara News and press the bell icon, turn on the notification so that you will receive videos and updates from Voice of Hazara News. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا فعلم ما لم تعلم فجعل من دون ذلك فتحا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق وكفى بالله شهيدا لقد صدق الله رسوله الرؤيا لتدخلن المسجد الحرام إن شاء
ومقصرين لا فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. الله أكبر ما شاء الله. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. الله أكبر لا إله إلا الله. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى محمد رسول الله والذين معه أشداء الله بارك الله. تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله الله أكبر لا إله إلا الله. سيماهم في وجوههم من أثر السجود. الله أكبر. ذلك مثلهم في التوراة الله أكبر لا إله إلا الله. ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج
أحسنت والله. ما شاء الله. الله يفتح عليك. جميل يا أستاذ. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. الله أكبر. لا إله إلا الله. ما شاء الله. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف الله فيك. أحسنتم يا شباب. كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا
تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد ونزلنا من السماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج صدق الله العلي العظيم. Please subscribe Voice of Hazara News and press the bell icon, turn on the notifications so that you will receive videos and updates from Voice of Hazara News.